مساء الخير على عيونكم جميعا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. جبت لكم النهارده اليقطين باللغه الفصحى، القرع العسل بلغتنا الجميله. يا رب الطاجن بتاع النهارده يعجبكم، عملته لكم بطريقه سهله وبسيطه جدا. سر بقى الطريقه، سر القوام الكريمي اللي هتشوفوه دلوقتي. شايفين جميل؟ قشطه، انتوا بتاكلوا قشطه مش كريمه كمان. وسر اللون الذهبي الجميل ده، كل الحاجات دي هنشوفها خلال الفيديو، مع فوائد اليقطين بقى اللي بجد ملهاش حصر. انا ما كنتش من هواته ودلوقتي حبيته جدا، وهقول لكم على اضافات بسيطه ممكن تضيفوها تغير لكم نكهه اليقطين بالحاجه اللي انتوا بتحبوها. وفي نفس الوقت هتاخدوا كل الفوائد دي، لان بجد حرام ما ناخدش الفوائد بتاعه اليقطين في كل حاجه تتخيلوها. يلا بقى نبدا ونشوف عملنا الفيديو الجميل الظريف ده مع بعض ازاي. يلا بينا. هنسمي الله ونبدأ على طول. كلنا عارفين إن القرع العسلي ما شاء الله أحجامه كبيرة كده وضخمة. المفروض إن الثمرة اللي قدامكم دي حجمها متوسط، رغم إن هي ما شاء الله كبيرة زي ما انتم شايفين. أنا جبتها غسلتها كويس جدا، قسمتها نصين، في نص منهم راح للحبايب والنص التاني بوضبه معاكم زي ما انتم شايفين. بسن معلقة كده أو بطرفها هبتدي أنحت خفيف جدا، واشيل الطبقة اللي هي الرقيقة اللي بتغلف الثمرة دي من جوه كويس جدا. طبعا انا شلت البذور حطيتها على جنب في كوباية، وهقول لكم الفايدة بتاعتها واحنا شغالين لحد ما بقت بيضة وجميلة زي ما انتم شايفين كده ونضيفة. هبتدي بعد كده اقطعها، يعني اجزاء تقدر ايدي تتحملها، لان هي حجمها كبير فلازم تبقى احجامها صغيرة وانا بقشرها. وزي ما انتم شايفين النص ده رمالي كتير جدا، يعني طلعت منه كام شريحة حلوين كده. هعمل منها كمية وهخزن كمان منها. هنيجي بعد كده عشان نقشرها. دي القشرة بتاعتي انا كنت جايباها من زهران، عجبتني جدا وهي مستويات، ودي احلى حاجة فيها اشكال مختلفة. والتكاية اللي انتوا شايفينها دي لازم تعمل تك كده عشان تدينا الشكل اللي احنا عايزينه للامان. بعد ما قشرتها هبتدي اقطعها اي قطع كده طولية، عشان بعد كده اقطعها مكعبات بكل سهولة زي ما انتوا شايفين. تاخدش وقت ولا جهد، هي المشكلة في التقشير. وزي ما قلت لكم قطعوها على قد ما ايديكم تتحمل عشان تعرفوا تقشروها بسهولة، وبعد كده تقطعوها بالشكل ده. وعادي جدا لو مفيش قشارة، طبعا في اختراع اسمه سكينة موجود من قديم الأزل، فعادي بنشغل نفسنا والجيش بيقول اتصرف أي حاجة شغالة. بس أنا أقصد إن القشارة هتسهل علينا وقت وجهد بس مش أكتر. مش موجودة، السكينة بتتعامل وشغالة كويس جدا. بالنسبة للحلو الجزء اللي في البايركس ده تمام يكفي جدا. انما انا هقطع الباقي برضو بنفس التقطيعة العشوائية دي مكعبات في مربعات كده، عشان هخزنها بالمرة. تتخزن ازاي؟ في شنط بلاستيك بتاع التلاجة تخزين، بحطها عادي على قد الكمية اللي انا عايزاها وارفعها في الفريزر. تمام. ممكن تضيفوا لها شوية سكر كمادة حافظة، ممكن ما تضيفوش دي برضو، يعني ما بتغيرش او تفرق كتير. انا عملت الطريقتين وكانوا تمام جدا. خدت جزء منه او نص الكمية وهضيف لها كوباية من السكر. الكوباية دي هتعمل صينيتين كبار، يعني المفروض ان الصينية بتاخد نص كوباية مثلا. بعد كده رفعتها على النار زي ما انتوا شايفين، وهي بتاخدش وقت خالص، من 10 دقايق لربع ساعة هتلاقوها استوت واتهرت خالص، وبتتهرس زي ما انتوا شايفين بكل سهولة. اهم حاجة كمية المية اللي على الوش دي لازم نتخلص منها، يعني لازم نصفيها نص تصفية، يعني مش هنصفيها قوي قوي، لازم تبقى فيها كده نسبة مية خفيفة تبقى جوسي كده وحلوة. بعد كده تهرسوها بقى بهراسة، تعملوها بهاند بلندر، دي ترجع لكم انتوا. مفيش خالص، بالشوكة هنبتدي نهرسها كويس جدا لان هي اوريدي دايبة زي ما انتوا شايفين. اهم حاجة هنتخلص من جزء من المية اللي موجودة على الوش عشان تدينا في الاخر القوام الكثيف الجميل الكريمي اللي انتوا شايفينه ده. تعالوا بقى نشوف الخطوة اللي بعد كده. أنا عندي لبن غليه حطاه في التلاجة، هنبتدي نصفيه من القشطة ونحط القشطة دي على جنب في طبق، عشان هنستخدمها بعد كده. هقولكوا هنستخدمها في ايه. بعد كده اللبن بقى معايا جاهز، تعالوا بقى نشوف هنعمل بيه الكريمة ازاي. حلة على النار، هات شوية زيت صغيرين ومعلقة كبيرة من السمنة البلدي أو أي نوع زبدة انتوا بتفضلوه أو حسب المتاح، ومعلقتين كبار من الدقيق. وبعد ما نزلت بيهم كده بمضرب، وهبتدي اقلب كل المكونات دي وادمجها كويس جدا. المهم ان انا اغلف حبيبات الدقيق السمنه اللي احنا حاطينها. عايزه اقول لكم الريحه قلب الدنيا. الخطوه دي مهمه جدا عشان الكريمه تبقى طعمها وملمسها حلو. وباللبن بالتدريج هنزل خطوه بخطوه واقلب بسرعه جدا في اتجاه واحد باستمرار. انا مش هرفع ايدي خالص الا لما الكريمه تبقى جاهزه معايا، عشان ما تخرصش وتعمل كتل صغيره كده وتبوظ لي ملمسها. انا عايزاها ناعمه وكريميه زي ما هتشوفوا معانا دلوقتي. بعد كده هضيف السكر معلقتين كبار على مقدار كوبايتين كبار من اللبن. تمام. وهضيف شوية من الفانيلا، السكر بحبه قليل يكون معتدل كده، لو عايزين تزودوا سكر دي حاجة ترجع لكم. هو السكر كده معقول جدا، ومع التقليب المستمر خلاص دقيقتين وهطفي عليها. ما شاء الله قوامها بقى عامل ازاي، حاجة كده تجنن. تعالوا بقى نشوف هنوزعهم ازاي.
اتنين طاجن، واحد بايركس لينا والتاني للحبايب. وعملت طاجن بورسلين كده صغير، انا عايزه اقول لكم كان وهم فكره جميله للي ما بيحبش طعم القرع، وانا منهم بس حبيته دلوقتي. ضيفوا مانجا على ضمانتي، انا اوريدي ضفت المانجا بس في المرحله الاخيره في تسويه القرع، وعايزه اقول لكم دوبتها معاها. مش باينه بس طعمها عايزه اقول لكم باين جدا وطعمها غير عادي. نيجي بقى في إضافة طبقة الكريمة. أما نيجي نضيف التوبنج لازم نستنى شوية لما القرع يهدى كده، يبقى السخونية بتاعته هادية والكريمة تهدى برضو، بس هديها تقليبة بسرعة بالمضرب عشان تبقى كريمية وجميلة. هنضيفها بالراحة جدا بمعلقة أو بسباتيولا كده، هنبتدي نظبطها. أنا بصراحة ضفتها وهي سخنة عشان كنت مستعجلة، بس الحمد لله طلعت معايا مظبوطة زي ما انتوا شايفين. عشان تتفادوا بقى النقطة دي والطبقتين ما يختلطوش ببعض ويطلع شكلها ظريف، سيبوها لما تبرد. اهم حاجه الكريمه تضربوها كويس قبل ما تضيفوها عشان يبقى قوامها انسيابي وجميل. تعالوا بقى نقول في السريع كده جزء بسيط من فوائد القرع العسل اللي ملهاش حصر. فيها فيتامين A و B، فيها كمان نسبة كبيرة من الحديد، الكالسيوم، المغنيسيوم. ما شاء الله فيها نسبة كبيرة من الألياف اللي كمان بتنظم عملية الهضم. ولا البذور بتاعتها بقى لما تتغلي وتتشرب بتنظف الكلى، بتنزل الحصاوي، بتنظم ضربات القلب، وبتنشط الدورة الدموية، بتضيع الصداع والأرق، بتنظف مجرى البول، يعني ممتازة. وده شكل الصينية بعد ما جهز. طبعا نضفت حوالين الصينية عشان لو كان في كريمة على الوش عشان ما تتحرقش. تعالوا بقى نشوف. دي القشطة اللي احنا خرجناها وقلت لكم سيبوها على جنب عشان هنحتاجها. بضربها كده بالشوكة عشان اخلي قوامها انسيابي شوية، وببتدي ادهن بيها السطح وادخلها الفرن. وبعد 10 دقايق بالظبط بشغل فوق وتحت جريل وفرن، بتطلع معايا واخدة لون الجريل الخطير ده، لونها وطعمها وريحتها. وعايزة اقول لكم طعم المانجا مع القرع بجد وهم خيال علمي. جربوها وعلى ضمانتي، واتمنى تقولوا لي في الكومنتس رايكم ايه عشان رايكم بيشجعني جدا. تعالوا بقى نشوف جمالها. بننزل بالراحه جدا لان هي لسه برضو سخنه، ما سبتهاش لما تبرد. عايزه اوريكم جمالها. شايفين حلوة قد ايه؟ طبقة الكريمة سايحة وجميلة ودايبة، والسر كله في الإضافات والمكونات الثابتة اللي أنا قلت لكم عليها. لون الجريل الجميل من القشطة اللي احنا دوبناها وضفناها، القرع العسلي زي ما انتم شايفين خطير. وده الطاجن بتاعي أنا أكلته كله لوحدي، كان بجد غير عادي. طعم وريحة ولون وشكل بجد حلو جدا. على فكرة تشرفكم جدا لو حد جايلكوا فجأة كده، طلعوا كيسين من اللي انتوا شايلينها في الفريزر وفي ثانية هتلاقوكم مجهزينها. الكريمة ما بتاخدش لا وقت ولا جهد، المهم ان انتوا تدوها حقها عشان تطلع معاكم جميلة بالشكل الجميل ده. عايزة اقول لكم من الحاجات الحلوة اللي انا ما كنتش باكلها ودلوقتي ادمنتها، طعم ونكهة المانجا بجد مدينها اضافة حلوة جدا. التست واللون والريحة بجد خيال. كان معاكم صبا العرايشي، للأسف الفيديو انتهى، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.